النشر والتوزيع الشبكي المنشد المودي بإدارة عماد الحسناوي. المنتج والموزع الوحيد لهذا الإصدار سيد حاكم العالمي وعباس الحجري. النشر والتوزيع الشبكي المنشد المودي بإدارة عماد الحسناوي. وسهلا بزوار سيد الشهداء غريب الغرباء. يا مولاي يا حسين، يا مولاي يا حسين، 100 هلا وكل الهلا. وسهلا بزوار سيد الشهداء أبا عبد الله الحسين. حياكم الله يا من جئتم مشي على الأقدام إلى سيد الشهداء. حياكم الله وأهلا ومرحبا بكم. 100 هلا. أهلا ومرحبا بكم. كل خطوة تخطبونها يا زوار الحسين، كل خطوة تخطونها يا زوار الحسين. حياكم الله اهلا ومرحبا، اهلا وسهلا. 100 هلا. قواكم الله، قواكم الله يا غاتي. ما ينجرح مري البعد، ما ينجرح مري البعد، رفت حماماتي الحزن وعيوني ظلت بس تسد، رفت حماماتي الحزن. هلا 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 و100 هلا. اهلا وسهلا بزوار سيد الشهداء. حياكم الله وشرفتونا اينما جئتم. حياكم الله. 100 هلا. كل الهلا وكل جبن يقبل هلا. اهلا وسهلا بالفاطميات. كل الهلا بيكم يا الزينبيات. ويا وياكم اخذني خلى رافجني الرعن، خلى رافجني الرعن، ارد اروح ويا السبايا حتى موت بي، حتى موت بي المحن. وصي عمتنا الحميده فيها لو دار الزمن، وصي عمتنا الحميده. كل الهلا. 100 هلا.
عروسهم 100 هلا، كل الهلا، قواكم الله، حياكم الله. في قبرنا نكون ونبكي في الشجون لما جرى من الرسول. يا جدنا ايامهم هل انها تعاد؟ يا جدنا ايامهم هل انها يا ساكنه ما هذا الابتعاد يا ساكنه. اليوم شوي في خلينا نطلع في البيتين زين ما نجيب حجي من نفسه ولا مقارنة طيب الأخ هو نستقبل هناك من يوصل لنا هم
دير بالك وقف على اليمين.
هلا بعد روحي اشرب طبيعي جايه اشرب طبيعي جايه ويا هلا وكل هلا تنقل هلا هلا طبيعي طبيعي سكته والله تمشيني ما حكيت يا ولد طبيعي زين وين ابو الطبيعي؟ اشرب طبيعي زاير نبيل يلا اخوي شلونك يا حبيبي؟ غاز ثاني جبنا نبيل غاز ثاني بالنسبه للبقره وين احنا؟
Yine.
دير بالك وقف على اليمين. خلي
علي